هل سألت نفسك يوما كيف يتم تنفيذ هذا الشباك؟ في هذا الفيديو سنتعلم سويا طريقة قص وتجميع حلق شباك ألمنيوم. فإذا كنت مهتم بزيادة معلوماتك أو تريد معرفة طرق مختلفة لتجميع شباك الألمنيوم فتابعنا في هذا الفيديو. يتم إضافة 12 سنتي لأن بار الحلق يساوي 6 سنتي. مظبوط المتر ده. عرض الحائط 115 سنتي. مزرعة تجيب أكيد. هو انت لو شغال كل يوم اركن السيجاره التقطيع على زاوية 45 من الطرف الأول. يتم قياس عرض الحائط 115 سنتي لقص 45 للطرف الثاني. كان على كبس الزوايا.
تركيب الرينو او الكونكتور والتجميع. يتم ازالة رائش التقطيع. ان شاء الله انتظرونا في الحلقة القادمة في تقسيمات الذرة. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.